إني كتبت بعض الأشعار وعقرتها في غرفة الفندق لأني جالس هناك وحيدا متأسفا، فقلت: تعالوا لاهور أهل أوطاني، هلموا والباب فتحان، فلما ابتلينا قلنا عليكم لأن الناس كثير والعبد وحدان، لقينا شيخا وجيها فطينا متينا، كثير الصيام قليل الكلام حسين الأجفان، فاسمه مالا علي محمود أبوهم، كردي نجيب من أبناء مروان، نسبة إلى صلاح الدين يوسف بن أيوب بن شازي بن مروان بن يعقوب الدويني التكريتي رحمهم الله تعالى رحمة واسعة. بحار الناس يأتون إليه بحب، يصح بريقه شاب وشيب سوى الولدان، أعطاه جليل من جلالة شأنه، لذا رطب لسانه بذكر الرحمن، تمنيت لقاءه من قبل لقائه، فها أن سعدت جلوسا ونفس مكاني، فيا أهل لاهور لست ألومكم لأنكم مرضى قريب الأكفان، يجيء إليه قريب بعيد حتى من ترك عراق وباك إيراني، باكستان، وصرت من قربه بيوم بعيدا فيوما بشهر لوجه حرماني، بدأت فأكتب سطرا فسطرا لعلي أدوم ما دام الثقلان، فهذه سطور مستور بحب تقبلها من أبي سعد منذر خاني. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.